وعلى آلك وعلى أصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي وعلى آلك وصحبك يا خاتم النبيين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراك والعلم، دافع البلاء والوباء والقهط والمرض والعلم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم، جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى، كهف الورى مصباح الظلم، جميل الشيم شفيع الأمم، صاحب الجود والكرم، صاحب الجود والكرم، صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراك مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده، سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين، شمس العارفين سراج الصالحين مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين، محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين، محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين، سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين، صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين، جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين، أبي القاسم محمد بن عبد الله